الحالة النفسية اللي يأس من هذه الحياة. وعا باش تجي هذه الحاجة الوحيدة اللي كندبروا بها على راسنا غتجي وغديوها لينا. يعني فين غنمشيو؟ واش غنمشيو نشفروا ولا نمشيو نبزنسوا؟ لا، حنا ما بغيناش هادشي. الحي حلوا لينا الحدود ونمشيو حنا ووالدينا. انا دابا كنترعد، ماشي انا بوحدي، حنا ووالدينا وكلشي. واش دابا انا باقي قادر نتزوج؟ واش قادر نشري دار؟ ما قادرش ندير هادشي. راه كاس العالم وما فايتنا حتى شي حاجة، والترامواي وما فايتنا حتى شي حاجة. واش اللي دوز شهر ديال الحبس في البلاد؟ شهر اللي دوزو شهر وعباد الله ضاع ضاع. ودابا انا دوزت 8 شهور، انا كمثال دوزت 8 شهور ديال الحبس 2019 واحد خرجت، دوزت دابا 50 civil، بغيت ندير اعاده السلوك، قال لك خاصك مليون و60 الف كتسال الدولة، منين غتجيبها؟ واش دابا حنا راه من الاحسن. الله يرحم لهم الوالدين، الله يرحم لهم الوالدين. راه كلشي غالي، راه الناس ما كرهاتش. واش هاد البلاد فين غادية هاد البلاد هادي؟ لا قرايه، لا خدمة، لا فراش العيش، الناس حيدوها لهم. وباش غنعيشوا حنا؟ يلا هاد الشباب فين غيمشيو؟ فين هو هاد الجواج؟ فين هو هاد المستقبل؟ فين هو هاد الناس هادو باش غاديين يعيشوا؟ يلا وريني، يلا هاد الاولاد هادو اشنو غيديروا؟ راه كما كان الحال، كان واحد عنده كروسه ملاهي بها كيجيب بها معيش بها عائلة ومعيش بها اسره، واللي عنده فراش راه معيش هو عائلة ومعيش اسره. راه ما كاينش خدمة، راه الناس قاريين وما خدموش، راه الناس قاريين وما خدموش. كتمشي لشركة كيقول لك كيضربك 6 شهور ولا شنو هو، كيجري عليك contrat ولا كيجري عليك. يلا اش غتخدم؟ يخدمك ب 2000 درهم ولا ب 3000. سي وانتشر جدار، انتشر مباشرة الجدار، جدار على انت شنو كنتي؟ شنو كنتي؟ يلا وريني. كنتي موظف، كنتي موظف بسيط، استاذ او من استاذ رئيس حزب. شكون طلعك؟ راه طلعوك هادو، ها هما، هادو هما اللي طلعوك، هاد الفقراء هما اللي صوتوا عليك، هما اللي صوتوا عليك ووصلتي. ملي انت وصلتي جبتي لهم تراكسات. ملي هما وصلوا، ملي انت وصلتي جبتي لهم هما التراكسات طحنتيهم. الحسن الثاني الله يرحمه ويحسن اليه، قبل ما يحيد كريم سيدي عثمان وبن مسيك والحي المحمدي وسير وسير، واش جاب لهم الطراكس طحنهم؟ لا، راه تابنا بنا حي مولاي رشيد، وكاين اللي استاف الحمد لله عطاهم اللي حيدهم، وكل شيء نشط وكل شيء كال وكل شيء شرب. وحتى هاد الناس دابا اللي كيغوتوا عليك اللي كيرشقاو، راه المخير فيهم، راه المخير فيهم كيدي 100 درهم وإلا لقاها. حنا ماشي ضد النظام او يعني ما تكونش بلادنا زوينة ونشوفوا حتى حنا بحال هذا الشارع يكون زوين، ولكن لا، واش انت حيدتهم من الشارع ما كاين حتى مشكل، مزيان الشارع دابا. ولكن بحال الدخلة ديال سميتو ديال bloc 27 والرومبا كل واحد عطية 3 متر ديالو، وممنوع البناء العشوائي، يبداو مع السبعة ثلاثة جمع قشه وسكسير بحالك. وهنا راه ما غادي تشوف حتى شي واحد. علاش؟ حيت عندهم ساكن لقمة العيش. شتي هادو اللي كنقول لك هادو، والله ما تحط التبصيل ديال الدواز وتحط الخبزة وضرب الجميلة.